السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور أحمد عبد المنصور. النهارده هنتكلم عن أقوى علاج للديدان. هنستخدم النهارده حاجة اسمها فلوبندازول، دي المادة الفعالة أيا كان اسم الشركة. أنت تخش عند أي صيدلي هتقول له عاوز فلوبندازول ديدان. خلاص، طب ليه هستخدم فلوبندازول؟ طبعا احنا قبل كده في القناة قلنا سطرات بابرازين وقلنا بلندكس وحاجات وقلنا حاجات كتير بنستخدمها للديدان، لكن النهارده انا هديك أقوى وأفضل علاج تستخدمه للديدان. هو هيبقى غالي شوية عشان كده احنا ما ذكرناهوش قبل كده في القناه بتاعتنا، فكنا بنقول لكم مثلا سطرات البابرازين الكيس عامل 15 جنيه، بلندكس تقريبا عامل 16 جنيه العبوه من اي صيدليه بشريه. النهارده بقى هنقول لكم على كورس للديدان هنضف بيه جسم الطائر من الداخل ومن الخارج، وآمن جدا وفعال وصحي جدا. الجرعات اللي احنا بنديها للطائر، لو انت هتدي مباشر في الفم يبقى الطير الكبير نص سنتي، للزغلول ربع سنتي، لو انا هدي جماعي 10 سنتي على 2 لتر ميه. خلاص، طب ده فايدته ايه؟ ان انا بقضي بيه على الديدان الداخليه. تاني حاجه هنستخدمها هو اوفرمكتين 1%. طبعا دي برده الماده الفعاله، بس ده بيطري. هتخش عند اي دكتور بيطري وهتقول له عاوز علبه اوفرمكتين 1%. تمام. طب دي هنجيبها، هنوريكم برضه بنستخدمها ازاي. دي هنحطها في قطاره وهنحط نقطه على قصعه الفرد اللي هو على ظهر الفرد من ورا، وتحت الجناح اليمين نقطه وتحت الجناح الشمال نقطه، وفي قفا الفرد برضه بشيل الريش كده بالراحه كده وبحط نقطه في القفا على الجلد كده برضه، بحيث ان انا اقضي على الطفيليات والبكتيريا والحشرات. يبقى انا كده نظفت الجسم من الخارج. طيب بستخدم الكورس دوت ممكن كل 6 شهور وممكن كل 3 شهور، بيرجع بقى لعوامل كتير حسب النظافه بتاعتك، المكان بتاعك نضيف دايما، بتنظف باستمرار حسب ايدك وشغلك انت مع الحمام. خلاص، يلا بينا بقى نبدا نشوف هندي ازاي الجرعات دي خطوه بخطوه كده، وخليكم معانا وما تنسوش بقى يا جماعه اللايك والاشتراك، ويلا بينا. هنبدا يا جماعه بالفلوبندازول الماده الفعاله زي ما قلت ايا كان نوع الشركه. فلوبندازول ده للديدان، هنعالج بقى الديدان الداخليه زي ما قلنا. هجيب العبوه اهي هرجها كويس. خلاص اهو، هندي جماعي وهندي برضو فرد قدامكم، بحيث ايه تبقوا انتوا ايه يعني ملمين بالموضوع، بحيث ان انتوا تبقوا ملمين بكل حاجه. هرج الازازه كويس كده وهبدا اسحب بيها 10 سم على 2 لتر ميه. دي كده 5 سم اهو. كده 5 سم، وابدا افضيها زي ما حضراتكم شايفين كده. هسحب 5 سم كمان. خلاص، بحيث انها تبقى 10 سم على 2 لتر ميه بالشكل ده كده اهو. تمام، واديها تقليبه كده بسيطه. ونبدا نقدمها للحمام. طبعا انا الحمام عندي معطشه في الصيف، بشيل الميه من قدام الطائر 6 ساعات ممكن 4 ساعات، لان كده كده الجو بيبقى حر فالحمام بيعطش وبيعوز يشرب على طول. في الشتاء ممكن اشيل الميه من قدام الطائر 12 ساعه، خلاص، بحيث ان الحمام كله يعطش واضمن ان الحمام كله عندي شرب. لو انا هدي جماعي، طبعا لو هدي فرد بقى مش شرط اعطش الحمام، انت كده كده الحمام عندك لو متحبس في عيون، او لو انت بقى هتحطه في شياله وتبدا تديله نص سنتي في للحمام الكبير وربع سنتي للزغلول، فما فيش مشكله، انت كده كده هتدي يدوي. فالميه قدام الطائر 24 ساعه، والميه تبقى نضيفه يا جماعه باستمرار. طبعا هنحط الميه للطيور اهي وهنوريكم وهي بتشرب. بسم الله الرحمن الرحيم. لو هعالج ازاي، هجيب برضو العلبه بتاعتي اهي ارجها كويس. تمام، وابدا اسحب نص سنتي للفرد الكبير، ولو هدي للزغلول يبقى هدي ربع سنتي. طبعا الفلوبندازول احنا بندي نص سنتي لان زي ما قلت لك امن. طبعا غير كده بندي بالنقط، يعني حاجه زي البلندكس والحاجات دي ممكن ندي نقطه نقطتين في بق الفرد، لانه بيبقى تقيل على الطائر وبيحمل على الكبد والكلى وممكن يموت معاه الحمل لا قدر الله. لكن الماده دي امنه جدا وما تقلقش من اي حاجه، وانا بستخدمها مع الطيور، ودايما الحمد لله الطيور بتاعتي في صحه كويسه وما فيش منها اي خطر او اي ضرر. هسحب النص سنتي بتاعي. بسم الله. زي ما حضراتكم شايفين كده، باين معاكم في الكاميرا ولا لا؟ اهو نص سنتي. تمام، نص سنتي. هبدا ادي بقى ايه نص سنتي مباشر ازاي؟ ده فرد
ده فرد ما شاء الله كسبان وعياله كلها كسبانه ما شاء الله. فانا لو العلاج ده فيه ضرر على الطائر انا طبعا مش هدي للحمام منه خلاص. هدي ازاي بقى للحمام؟ همسك الحمام كده معلش عشان بس بصور لوحدي فالموضوع متعب شويه اهو. هفتح بوق الطائر بالشكل ده، هجيب الحقنه بتاعتي او السرنجه بتاعتي احطها في بوق الطائر بالشكل ده وانزل بالعلاج زي ما قلت يا جماعه. نص سنتي ما نكترش للفرد وربع سنتي للزغلول. ما نكترش مش عشان هو خطر على الطائر، لا عشان هو يعني هي دي الجرعه المظبوطه. يعني هتزود هتهدر في العلاج، هتقلل مش هتديله الجرعه بتاعته المظبوطه. لو هدي للزغلول يبقى الزغلول ربع سنتي مباشر، هديلكوا برده ربع سنتي عشان كل حاجه تبقى قد 2 مللي مثلا، 2 مللي ونص، لا ربع سنتي خلاص اهو. باينه كده معاكم خلاص. هجيب برده الزغلول اللي انا اي زغلول طبعا هجيبه. ثواني واحده بس. ده زغلول يا جماعه اهو، لسه رامي معانا ريشه، مش عارف هو باين ولا لا في الكاميرا خلاص. نفس النظام برده اهو. هفتح بقه بالشكل ده كده وهنزل بربع سنتي في بق الزغلول. هعمل الكورس ده لمده 3 ايام وبعد 14 يوم هبدا اعيده تاني عشان خاطر زي ما قلت لو في بويضات او لسه في بواقي للديدان ابدا اتخلص منها بشكل نهائي. كده انا ضمنت ان شاء الله ان انا قضيت على الديدان الداخليه بالنسبه للطائر. طيب بالنسبه بقى للطفيليات والبكتيريا والحشرات الخارجيه، انا بفضل يا جماعه ان انا حتى استخدم العلاج ده كل 6 شهور مره، لانه بيطهر الجلد عند الطائر، ولو في اي حشره بيموتها، وبيخلي الطائر جسمه نظيف جدا، وبيخلي الريشه بتاعته تلمع، وبيخليه في احسن حال. فده بستخدمه ازاي؟ ده بجيب زي ما قلنا افروميكتين 1%، بروح عند اي بيطري بقول عاوز افروميكتين 1%، ايا كانت اسم الشركه، احنا ما بنعملش دعايه للشركات، ايا كانت اسم الشركه المصنعه، اهم حاجه الماده الفعاله الافروميكتين 1%. بشتري العبوه ده هتعمل لها من حركه 60 ل 70 حسب الدكتور البيطري اللي انت هتشتري منه. هجيب العبوه طبعا يا جماعه الافروميكتين 1% ده بيحقنوا بيه التيران عشان الديدان المواشي والتيران والكلام ده، لا احنا هناخده بقى هنقطر بيه زي ما قلنا للطائر، وهنوريكم بنقطر بيه ازاي. طبعا بنجيب العبوه زي كده، بيبقى بنجيب العبوه زي كده وبنملاها، بنفضيها في قلب قطره. بنجيب اي قطره فاضيه وببدا افضي في قلب القطره. طيب ده انا بستخدمه ازاي؟ استخدامه بقى سهل وبسيط يعني مش متعب. هجيب فرد الحمام بتاعي، يستحسن يكون معاك حد يساعدك عشان لو عندك كميه حمام تخلصها بشكل سريع، لان انت ده بتضطر تستخدمه يدوي خلاص. بجيب الطائر بتاعي، باجي تحت جناحه بجيب الطائر بتاعي بالشكل ده، باجي تحت جناحه اليمين، ببدا اشيل الريش كده بالراحه خلاص، بالراحه كده، وادي نقطه تحت الجناح اليمين، اعكس الطائر على الجناح الشمال نفس النظام برضو، بشيل الريش كده بالراحه وبحد ما باين الجلد معايا. الجلد اهو بان كده يا جماعه، مش عارف هو بان في الصوره ولا لا في الكاميرا، بان معايا اهو جلد الطائر اهو خلاص. وببدا ادي برضو نقطه في الجناح الشمال خلاص كده تمام. باجي بعد كده بقى بمسك الطائر من القصعه بتاعته او عند ديله كده، وببدا اكشف برضو ظهره من عند القصعه خلاص، او من عند المزيته، للي عارف اللي هي المزيته يعني من اخر ظهر، في اخر ظهر الطائر، في اخر ظهر الطائر بكشف برضو نفس النظام كده، وابدا اديله ايه نقطه تحت الديل. اخر حاجه بقى بجيب بقى عند رقبه الطائر هنا، وببدا اكشف رقبته بالشكل ده كده برضو نفس النظام بالشكل ده، وابدا اديله ايه، وابدا اديله نقطه تحت الرقبه، تحت الرقبه خلاص. يبقى انا كده نظفت الديدان داخليا واتخلصت من البكتيريا والطفيليات والحشرات خارجيا، فيصبح جسم الطائر معايا داخليا وخارجيا نظيف معايا 100%. بكرر الكورس العلاجي دون ممكن كل 3 شهور، ممكن كل 6 شهور، زي ما قلنا قبل كده حسب اهتمامك بالحمام ووقتك. انت بتنظف بشكل اسبوعي، اكل الحمام نظيف دايما، لفتك نظيف، لفتك بتهويه فيه سليمه 100%، فممكن تعمله كل 6 شهور. طبعا انت وقتك مشغول، مش فاضي للحمام، بتنظف كل شهر مره، كلفتك مثلا ما بتهتمش بيها، كلفه مش نظيفه، مش احسن حاجه، فممكن عشان احافظ على صحه الطائر ممكن كل 3
3 شهور. هنأكل الحمام مع بعض كده ونديكم بعض بقى المعلومات. طبعا الكلفه يا جماعه زي ما انتم شايفين كده لازم الكلفه تبقى نظيفه، وزي ما حضراتكم شايفين كده بعرفكم ازاي تعملوا كلفه زي دي. مثلا مش هتكلفكم 15 16 جنيه للكيلو، هيبقى فيها فول وبسله وذره عويجه وغله وذره صفراء، هيبقى فيها ايه معظم انواع الحبوب اللي بتحتوي على كل عناصر الغذائيه اللي الطائر محتاجها. خلاص بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا جماعه بالبركه. طبعا اللي لسه ما شربش بيشرب اهو. خلاص حاطين طبعا علاج الديدان زي ما حضراتكم شفتوا، ربنا ييسر الحال. طبعا بقى يا جماعه شويه معلومات مهمه حابب اضيفها. طبعا دي هتفيدك جدا كغاوي وهتطور جدا من صحه الطائر عندك. علاج الديدان بيقضي معايا برضو على البكتيريا النافعه والبكتيريا الضاره جوه جسم الطائر. طبعا انا عاوز ارفع البكتيريا النافعه عشان الطائر عندي دايما يبقى بصحه كويسه وصحه سليمه. فبعد طبعا ما ادي جرعه ديدان او اي مضادات حيويه عامه بديها للطائر، على طول بستخدم الخماير، لان الخماير افضل حاجه ارفع بيها البكتيريا النافعه. بديها حيواني وبديها نباتي. بشتري علبه زبادي من عند اي سوبر ماركت او اي بقال جنب البيت عندي، وببدا اجيب خميره بيره من عند اي عطار، وبحط مقدار الكلفه بتاعتي سواء كيلو سواء نص كيلو حسب عدد الحمام عندي. طبعا الطيور النشف الطائر النشف بياكل من 30 ل 40 جرام في اليوم، دي وجبه واحده بس. طيور الفرخ بياكل من 60 ل 70 جرام في اليوم، دي وجبتين. ده النظام اللي انا ماشي بيه. في ناس بتدي 3 وجبات للحمام اللي تحته زغاليل او فرخ، وكل واحد بيبقى بيتبع الاسلوب اللي هو ناجح معاه وبيريح. بجيب مقدار الكلفه بتاعتي. لو انا عندي 20 طائر، طبعا 20 طائر هنقول في 30 جرام، يبقى معايا 600 جرام. 600 جرام يعني بنتكلم في نص كيلو و100 جرام. بجيبهم بحط عليهم نص علبه زبادي. لو نص كيلو يعني بضيف عليهم نص علبه زبادي، وبحط عليهم نص معلقه خميره، وابدا اقلب كويس وابدا اكل الطائر لمده 3 ايام. طيب انا كده رفعت البكتيريا النافعه في جسم الطائر. طبعا يا جماعه الخميره بتسحب الكالسيوم من جسم الطائر، فانا برضو عشان لو عندي زغاليل وعندي حمام طاير عشان برضو ما ياثرش على العظم بتاعه، فاضطر ارفع نسبه الكالسيوم تاني في جسم الطائر. ممكن استخدم معايا ديكال ب 12 ده بشري، بجيبه وبحط برضو 5 سم على اللتر ميه وابدا اشرب الحمام جماعي. وممكن اجيب معايا دي 3 اف، ده حبوب بس ما انصحش بيه لو انت عندك كميات الحمام كبيره، لانك هتدي بقى ربع فوق كل طائر، فهتضطر برضه تمسك الحمام تحبسه في عيون، او لو انت بقى محبس الحمام في سلكات عادي حابب تجيبه اسمه دي 3 اف بشري. بدي برضو ربع حبايه في بق كل فرد، ولو فرد كبير ممكن اديله نص حبايه مفيش مشاكل، بس حسب التكلفه وحسب ما انت عاوز بقى ايه تشتغل مع حمامك بقى. تمام. بعد كده ممكن اشتغل بعد ما ادي كالسيوم، ممكن بعد كده ادي بقى منشط كبدي ومنشط كلوي او غسول. في حاجات كتير ممكن نديها. لو هندي برضو بشري في هيباتي كريم، ده كويس جدا، ده ده بيطري، ده بشري سوري، ده بشري. لسه تقريبا عامله 50 جنيه، ممكن تكفي معايا السيزون كامل، ممكن تكفي معايا السنه يعني مستريح. بجيبها برضو بركنها في الاجزخانه بتاعه الحمام، وبنزل منها مثلا مره كل شهر مثلا، بحيث ان انا اعمل دوره غسول كده كبدي وكلوي الحمام. او ممكن استخدم برضو خل التفاح حلو، يعني ممكن برضو غطا على اللتر ميه او 5 سم على كل لتر ميه، وابدا برضو ايه اشرب الحمام. وكده يا جماعه ان شاء الله اضمن ان انا الطيور عندي صحتها كويسه جدا، ومش هيبقى في اي مشاكل عندك في الطيور ان شاء الله، ونسبه الفقد والخساره عندك ونسبه الامراض هتبقى قليله عندك جدا. وبالتوفيق للجميع، واشوفكم في الفيديو الجاي. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.